Est-ce que على بالكم بلي في الدقيقة 90 تقدروا ديروا هذا الطبق، يجي grave بنين بواحد المرقه خاثره ويوجد في وقفه. ما تكسريش كامل راسك في الكوكوطه، اغلقي وراه واجد. وكالعادة بنتو بنت البنون. ديروا حفظ la vidéo ونروحوا لكيفية التحضير. اول حاجة جبت الكوكوطه ديالي اللي درت عليها شوية تاع الزيت مع مغرف تاع سمن. درت اللحم على حسب عدد الافراد ديالي وقليته جيدا. زدت عليه حوالي مغارف كبار تاع العود كما راكم تشوفوا، تاع بصل يكون مرحي مليح. قليتهم مليح وزدت عليهم الزيتون اللي كنت غليته في الماء مع tranche تاع القارص، وزدت عليه مغرف كبيرة تاع طوماطيش مصبره، ودرت عليه سنينات تاع الثوم سكرفجين، توابل المكتوبين كامل تحت la vidéo، وورقة تاع الرند. قليته مليح البنات، وزدت عليه الماء يكون سخون ما ديروهش شرورو، وغلقت عليه حوالي نص ساعة. فتحوا عليه وهذه هي النتيجة كما راكم تشوفوا، يجي grave بنين. تفرحي العائلة ديالك، تفرحي الزوج، وتفرحي روحك بالبنه. فما ليا غير نقول لكم ديروا حفظ la vidéo راح تحتاجوه، وخلوا لي كامل رايكم في التعليقات. فما ليا غير نقول لكم صحة فطوركم، à d'autres vidéos مع وصفه جديدة. سلام.